السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. غوت عليكم واحد المده لظروف خاصه، نتوما عارفين عندي التربيه. يلا كنتكافى شويه معاها ومع البنيه الاخرى الكبيره مع المدرسه ومشاغل الحياه وسير واجي. تا حاجه ما سهلاش. هنا رجعت لكم مره اخرى. واليوم واحد الروتين ديال النهار في الكوزينه، غتدوزوا معايا النهار، الفطور، الغداء، العشاء ان شاء الله بحول الله. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تبخلوش عليا بلي لايك وبلي كومونتير الى عجبتكم شي حاجه بطبيعه الحال، وإلا ما عجبتكمش ماشي مشكل، مرحبا بتعليقكم الزوينه، انا كنفرح بها وكنجاوب عليها وحده وحده. هنايا غادي ندير واحد الفطور اللي هو اصلا تقريبا كلشي موجود. الفطور كيكون دائما على حسب الموجود كل نهار وكل نهار وكانتو مره كنبغي نوجد شي حاجه زوينه ونحطها في الطبله، واخا ما ناكلهاش، المهم العين كتشهى، كيعجبني نعمر الطبله ونجلس نشوف فيها واخا ما ناكلش. وبعد المرات كنصايب غير خبيز هنايا في الكوزينه وكويس ديال الحليب ونديه فوق الطبله وناكلو على خاطري. هاد النهار هذا كان ديجا عندي البصاره بالليل، جابها ليا راجلي بالليل، جابها من برا، ما كنصايبهاش انا في الدار. وديجا عندي واحد القريصات صايبتهم بالليل، حتى هما راه تقدروا تلقاوهم في هذا الفيديو ولا فيديو اخر على حسب السمك ديال الفيديو، يقدر يجيني طويل وغنقسمو على جوج. هنايا كنصايب الحليب هو باش كنفطرو، ماشي دائما صراحه، كل مره وكيفاش، مره كتجيني القناع على اتاي، مره كتجيني على الحليب، على حسب. بنتي الصغيره، بنتي اريج الكبيره كتبغي الحليب، عزيز عليها الحليب ونسكافي بالضبط، هاد القهوه هادي. هنايا هادو اللي قلت لكم، هادو راه غادي تلقاوهم الطريقه ديالهم في هذا الفيديو، ان شاء الله غادي نصايب لهم فيديو بوحدهم، حيت الطريقه اللي درت انا في هذا الفيديو غير شاط ليا العجينه من العشاء ديال الليل، وما بغيتش نضيعها، ما بغيتش اللوحه، والعجينه الا حطيتها في الفريغو غير كتضيع. دائما كنحط العجينه في الفريغو، ديك الشياطه اللي كتشيط ما عمرني كنستعملها، كنحطها في الفريغو كنخليها واحد المده، وكنلوحها الله يسمح ليا من النعمه، كنلوحها ما كتضيع، ما كنستعملها حتى شي حاجه. داكشي علاش قلت علاش ما ندير فيها شي حاجه وطيحوا لي هادو على بالي، واخا هما المقادير ديالهم كيحتاجوا الحليب، كيحتاجوا شحال من حاجه، ما كايناش في هاد العجينه ديال لي شوصون اللي درت بالليل، نتوما غتشوفوا معايا الفيديو، ولكن ما بغيتهاش تضيع. هنايا كنحط التميرات، كنبزز على بنتي تاكل التمر في الصباح، مفيد بزاف كما وصلنا الرسول صلى الله عليه وسلم على التمر، فيه تقريبا كلشي، فيه كلشي، الكالسيوم، الزنك، الحديد، الفيتامين، كلشي، اي منفعه طاحت لك على بالك كاينه في التمر، سبحان الله العظيم. كنبزز عليها، تاكل غير وحده ولا جوج، واخا ما كتبغيش الصراحه، الدراري الصغار ما عرفتش علاش ما كيبغيوش التمر، كيبغيوه في واحد العمر محدد، من عامين 3 سنين 4 سنين صافي، كيفوتوا 4 سنين 5 سنين ما كيبغيوش مازال، اولا غير بناتي الله اعلم، المهم انا هكا بناتي كيبغيوه في الاول، من بعد صافي ما كيبغيوش مازال. كنبزز عليها تاكلو، وكتبغي ليا البيض، انا دابا غناكل البصاره، حيت البيض والبصاره ما كيتجمعوش. غديروا الروينه في كرشكم الا جمعتوهم بجوج ولا لوجا. المهم انا غناكل البصاره وهي نعطيها، غنصايب لها بيضه، هي عزيز عليها البيض، نقولوا شكون اللي ما عزيزش عليه البيض. المهم هي راه صايبت لها بيضه ديالها، وانا غادي ناخذ شويه البصاره ناكلها غير بمعلقه ان شاء الله، ومليحه وزيت العود والكمون، صافي هادشي اللي كاين البنات. فطور خفيف ظريف، غير شاركت معكم كاقتراح وصافي. شحال هادي ما صورت الصراحه، سبحان الله العظيم، والله العظيم الا كنلقى راحتي في التصوير، قسما بالله عرفتي واحد الراحه هاد النهار فاش صورت البارح واليوم دابا كنمونطي، واحد الراحه نفسيه سبحان الله العظيم، ما عرفتش علاش، شحال هادي ما صورت شي حاجه، كما قلت لكم عندي التربيه وداكشي ما كنساليش، وكل نهار كنقول اليوم غنزل الكاميرا غنصور، اليوم غندير هادي وغنصور، والو ما كيكونش عندي الوقت، والغوات وهادي وحط هادي والزادي، المهم ما كاينش الوقت. اليوم قلت والله حتى نصور، غير نحطها، اللي صورته مزيان، اللي ما صورتوش صافي ماشي مشكل. سبحان الله العظيم عرفتي واحد الراحه، كنرتاح فاش كنصور،
حتى فاش كنمونطي ونبوستي الفيديو كنلقى عليه لي كومونتير ولي لايك كنزيد نفرح وكنزيد نرتاح. ماشي دريه صغيره ياكو. المهم هادشي اللي كاين وبغيت نتقاسم معكم. البيضه ديالي هي البيضه ديال اريج ماشي ديالي، المهم ديال بنتي هي. الحليب درت ليه نيسكافي والسكر، وغادي نكبو في كويسات وغادي نمشيو نفطروا ان شاء الله. هنا غادي ندوز للفطور ديال احسان بنتي الصغيره. هنا غادي نصايب ليها العصيده ديال السميده رقيقه. كل مره الصراحه شنو كنصايب ليها، مره كنصايب ليها العصيده ديال القمح، مره ديال الذره. داك الذره مطحون مزيان على شكل بودره، حتى هو زوين، كتجي بنينه، كناكلها حتى انايا كتجي بنينه الصراحه هذيك ديال الذره. المهم العصيده مع الصباح، ومره كنعطيها البيض، ما كنكثرش ليها منه، كنعطيها مره بيضه بحال هكا كانت اللي صايبت كنمعس عليها بيدي وكنعطيها ليها وخبيز في يديها، حيت دابا راه تبارك الله تشد الخبز كتاكلو. شحال هادي قلت لكم غادي نشارك معكم شنو كنعطي لبنتي من 4 شهور الفوق. ساعه والو، ما كاينش الوقت، ما كاينش صراحه ما كاينش الوقت فين نشارك معكم حتى حاجه، وغير ديك باش نهز التليفون نحطو نصور حتى هو ما كاينش ما كاينش الوقت. بعد المرات كنكون هازها في ظهري ولا كاينه حدايا في الكوزينه كدور ولا شي حاجه كيخصني نهضر معاها نضحك معاها ونسكتها باش نقاد شغلي. المهم الا كانت شي وقيت ان شاء الله غادي نشارك معكم شي شهوات كنديرهم ليها زوينين غير بالخضره وبالقطاني، كيجيو زوينين بنان. صافي غادي نفطروا، ومن بعد ما نفطروا غنفطرها حيت هي خاصها تجلس ونفطرها على خاطرها، ما نقدرش ناكل ونوكلها في نفس الوقت. هادشي اللي كاين، ونتمنى لكم فرجه ممتعه ان شاء الله وتستمتعوا معايا بهذا الفيديو. كونسيبت جديد، فيديو كنهضر فيه، ما عرفتش جاتني على القناه نهضر معكم وصافي. وبالنسبه للغدا ان شاء الله غادي نوجد واحد الكراتان كيجي ساهل ماهل. طلعت على الثلاجه لقيت ما عنديش الخضره بزاف وما عنديش اللحم. باش نعطيكم فكره، اذا ما عندكمش اللحم ما عندكمش الخضره، راه عطا الله الافكار ما ديروا، غير فكروا مزيان واختاروا شي شهوه وصايبوها. يعني بداكشي اللي عندكم غادي تقدروا تخرجوا غدا ولا عشاء اولا كسكروت. المهم كما قلت لكم انا شنو عندي كفته وعندي البطاطا وخيزو فقط، حتى البصله ما كاينه. باش نعطيكم فكره ونقول لكم شنو كاين الواقع، يعني بلا زواق بلا والو، داكشي اللي كاين غادي نقول لكم. هزيت على الخضره، هزيت الخيزو، 2 خيزوات 2 بطاطات سلقتهم، فرشتهم في المول. درت الكفته ما سلقتها ما والو، كنحطها مباشره غير كديرها كويرات صغيورين باش كيطيب هاد دغيا كطيب. هاد الكفته هادي ديجا من السما هي بالعطريه كتجي بنينه بزاف. الناس ديال تارودانت راه كاينه هاد مول الكفته راه كاين في اونفاس مع المارشي ديال الحوت اللي كاين في فرق الحباب، كيدير كفته واعره خطيره الصراحه، تستاهل الاشهار، تستاهل تقداو عنده. المهم هنايا درت مشات ليا سميتها الكريم بيشاميل. البيشاميل عندي الحليب، درت 2 معالق ديال دقيق الفورس الناعم، الا ما كايناش دقيق الذره ديري دقيق الفورس الناعم غير يكون ناعم،
و وشنو مازال فيديو كديري معلقه ديال الزبده، 2 معالق ديال الدقيق، كتحركيهم كتخلطيهم مزيان وكديري عليهم الحليب وانت مع التحرك وهو كيعقد. كتزيدي شويه د الملحه شويه د الابزار صافي والبشاميل واجد. ودرت الفرماج، كديري اي فرماج عندك كتجي بنينه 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 بزاف. كنتمنى تجربوها وتردوا عليا في لي كومونتير. ها هي انا ندخلها الفران وطيب على نار مهيله، حيت كان باقي عندي الوقت هنايا مازال ما وصلت وقت العشاء. درتها على نار مهيله وخليتها كطيب. بالنسبه للديسير، البلاط ديسير حتى هو اي حاجه عندك تقدري تنوعي به بحال هكا، عوض ما تحطيه هكاك صاين. تشوفي شحال نتوما اصلا كتاكلوا. يعني مثلا 2 بنانات هنايا هما نورمالمون حنايا الا كنا جالسين كل واحد ياخذ بنانه، ولكن الا قطعتهم بهذه الطريقه كتجي مقتصده اكثر. وسبحان الله العظيم بحال كليتي بنانه واحده بحال كليتي من هذا البلاط غير كتشبعي. المهم انا درت البنان، الليمون، التفاح والخيار والتميرات حتى هما. كنحاول ديما كنحط التمر ديما اول حاجه، حيت هو مفيد كما قلت لكم، مفيد بزاف. كنبغي تعودوا عليه كاملين، سواء حنايا الكبار سواء بناتي. وثاني حاجه لانه كيخسر ليا الا بقى مده طويله، كيخسر. كنلقى بعض المرات في داك الحشرات ديالو الكحلين الا بقى واحد شهر شهرين هكاك، اما قل من شهر كيبقى مزيان حتى كيكمل. وهذا هو الغدا ديالي، كنتمنى يعجبكم وتجربوا، راه كيجي ساهل واقتصادي بزاف.